يجي يخلط شوية غنى تاع راي، يدير شوية غنى تاع راي، شغل دي جي تاع عرس. كي شفت شغل شا توا اللي شفت les DJ اللي يجيبوهم لعراس بكري في 2002، يجي يدير لك شوية غنى تاع دي جي ناسيم هكذاك هو. jamais يخدم عفسه، jamais كدا. انا عرفتو في les mèmes، مشيت من كوبي مصاغر مالف ندير في الليل نضحك. هذا ما كان يا خو. وهذوك راك تقول لهم صحاب les mèmes، هذوك دراري صغار، وهذوك شريك يوم يديروا بك العجب وهم يضحكون. انا نقول لهم شوف، جميع واحد راه يدير memes بديت نجي رفيق راه حقك، parce que شو انا les memes شو قليل وين نضحك vraiment، بصح les memes اللي يديروهم عليه كاع يضحكوني، surtout دوكا كانوا يديروا له بهذيك l'application تاع elle change la changer لك la face. خاوتي قصحوا قصحوا، راكو عاجبيني. زاكي كاتالونيا صاحبي complot. شو انا ما حبيتش نزرب، شو غلط مع زاكي قبل ما يغلط معايا، وزعما لقيتو اليوتيوب صح معليش. زاكي مشى معاك بنيتو كدايا، انت زعما شغل لقيتك يوتيوب كدا، انت نقشي حا يا الحا، انت نقشي راك شايف. انا يا شوف انا vraiment حاش نمشيك مع نمشي معاك نيتي، نمشي معاك المارطو اذا حبيت، بصح نيتي ما تمشيش معاك، ما يبات كيما انت ما تمشيش، parce que باين سيد كان يحكي معاك بنيتو ولا تقول له جيت وكذا منه. ما يا ودي صاحبي هذاك شوف عباك وصرا له والف الضرب، عباك واحد كيوالف الضرب صعيبة، واحد كيوالف الضرب صعيبة ما خلاص. اش كتقول له نضربك ما يخافش، ما يخافش، لازم ندير له عفايس واحد اخرين. انا نعرف كيفاش نسير معاهم العباد، على بالي واش لازم ندير له، لازم ندير له عفايس. خلاص الضرب والف، ما ولاش يحس ليك هو، راك شايف. ويغيظني انا، يغيظني مريض ما شوف بعثوا لي فيديو تاعو اللي يجي يسقلو الطفل، يجي يبزق عليه باح سقله. هذه خطره اقسم بالله شفت يقول السيد رجع لي تليفوني وكذا، السيد قالوا ما نملكش تليفونك ماشي، يلاه دالو تليفون تما داك الوراني واستعرف به. دالو تليفون تما ولا غير غاضني. قلت لهم بصح شي، قلت لهم قتلني بالضحك ذاك راح ضربو، قلت لهم بصح غاضني كي غاضني كي مريض، راك فاهم، ماشي حاجة واحدة اخرى، غاضني كي مريض. ومن بعد انا قلت لهم غاضني وزاد غلط مع زاكي او شاهد، قلت له كذا هكذاك وما حبيتش الاخر. ومن بعد بعثوا لي قالوا لي خسر لك بيمك هكذاك وما حبيتش نتسرع، شايف. قلت بالك تفاهموا باش كاع يقولوا la même chose، معليش وسعت خاطرك فاهم. ومن بعد كي رحت قلت له يا اخو انا ما حبيتش نزرب وكذا، ما رانيش قلت له انت باك كبير عليا mais راك دراري عليا شريك، قلت له في راسك انت دراري عليا، مانيش حاب نخسر لك كذا direct. الاخر قلت له كون راجل قولها لي دوكا، كيما بعثت لك message vocal قولها لي. واش دار؟ طيح لي واحد 5 minutes après عاود نحا. رحت شفت ديبلوكيني ما بلوكاني، عاود ديبلوكاني، كي ديبلوكاني لقيتهم فاصي les messages او 2S او دخل 2S. dédicace ليه شت اللي بيع الطوابل تاع ال marché او حالف فيه الناس كاع حالفه. صاحبي هذاك اللي يعوج طرومبول وتلقاه حالف فيه، شتو الطرومبول اللي يعوجها بزاف ترى نصاوح non. يا حنا ولاد البلاد يا اخو، هذه معروف. باينة بلي ولاد البلاد. وشنو زعما هذاك يقول؟ اسمع لي اسمع، حنا زعما وشنو ريز باب الواد يهبط الباب، باب الواد باب الواد باب الواد وشيحه نقشيحه باب الواد حرمت عليك انت اللي ما تضرب سانتيجن. شو سانتيجن وين تحب؟ من quartier chinois. شو ديها شو نقول لك، من السيردون لدومول، سيردون دومول، نحرمها عليك، نحرمها عليك تسكن قدام السطاد. يبان شوف كي تجي vacances هاد الخطرة ان شاء الله تبرا برك كيما تهضر وتجي vacances، كي تجي vacances راك تروح تكري في كاش complexe نبعتك. هذا واش نقول لك. اسمع، parce que انت ما تهضر مع السيد تقول له انت تيسمسيلت انت كافي فاهم، وانا وليد سانتوجان، انا وليد سانتوجان، انا ولاد البلاد وكذا والاخر انا ولد الواد. انا تروح تسقسي عليا انت باين ما عرفت، باين ما تعرفنيش، قول نقشيحه باين انت ما تعرفنيش باش هضرت عليا هكذاك وباش تهضر معايا surtout هكذاك. ومن بعد رحت كدايا سيبريميت. انا دوك ما نديرش عليك لو بصح شوف سون تسمع اسم بنتك في اغنية دوك كي تشوف 4 مليون، 4 مليون الناس كاع حافظه اسم بنتك وتغنيها واسم بنتك يدور في الكرارس، تفهم انا واش ندير. وكي تهبط ساهل، كي تهبط هذيك حاجة اخرى، كي تهبط نجيبوك بالزرنا من l'aéroport، حكي مليح.